يسعد لي المساء يا شباب، شلونكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بهذا الفيديو راح نتعلم كيف نشحن جواهر Clash of Clans عن طريق الدفع في الليرة السورية، عن طريق Syriatel Cash و MTN Cash، تمام، وبنك بيمو السعودي الفرنسي، او عن طريق Payeer، او عن طريق رصيد ارسيل في الحسكة، تمام، في القامشلي، في هاي المناطق. تمام، اول شي بنفوت على هذا ال bot، تمام يا شباب، اسمه النخبة 963 bot. هذا ال bot الي يا جماعة، اهلا وسهلا فيكم فيه. فوت على ايداع المال. تمام يا شباب، عندك كذا طريقة، عندك بنك Payeer، عندك Syriatel Cash، عندك MTN Cash، عندك بنك بيمو السعودي الفرنسي، عندك رصيد ارسيل. تمام، هون عم بقول لك كل 15200 ليرة بتساوي 1 دولار. تمام يا شباب، عندك تنتبه هالنقطة هاي، دائما بتتغير بنزول وبطلوع، انت تعرفوا سعر الصرف. تمام، تفوتوا لهون تعرفوا شو سعر الصرف الموجودة في ال bot. تمام، لنفترض بدك تحطوا ايداع عن طريق Syriatel Cash، تمام، بتبعتوا رصيد لهذا الرقم. تمام، او مثلا عن طريق MTN Cash بتبعتوا لهذا الرقم عن طريق ارسال عن طريق المحفظة. تمام، او عن طريق بنك بيمو السعودي الفرنسي بتبعتوا لهذا ال IBAN. تمام، وبعدها بتبعتوا الاشعار لهون. هلا انتوا بعد ما بتحولوه بتحطوا بتبعتوا الاشعار لهون، تمام، على الدعم الفني تبع ال bot. تمام يا شباب، طيب نيجي على طريقة الشحن. طريقة الشحن لنفترض هلا بدنا نشحن جواهر Clash of Clans. تمام، جد يا شباب اسعار بلاش. لهون عم يقول لك حق 88 جوهرة حق 1.10. طبعا الاسعار بالدولار. كيف عم تقول بالسوري؟ الدفع بالليرة السورية، الايداع عن طريق الليرة السورية. عرفت علي شلون؟ طيب بدنا نشوف شقد سعر 88 جوهرة. بنفوت على آلة حاسبة هون، بنحط 1.10 ضرب 15200 ليرة مثل ما محطوط بالإيداع تبع ال bot، مثل ما محطوط بالإيداع تبع ال bot. انتو هون لازم دائما تنتبهوا على كل 15200 ليرة تساوي 1 دولار. عرفتوا يا شباب؟ تحطوا مثلا هون، بتحطوا على جواهر Free Fire، بتحطوا واحد تطلع حقها 88 جوهرة، تطلع حقها 16720 ليرة. يعني شباب أسعار جدا رخيصة، انتو بتعرفوا هالشي يعني. طيب بدنا نشوف مثلا 550 جوهرة شقد حقهم، بنحط 5.10 ضرب 15200 ليرة، بيطلع حقهم 77 و500. بدك تحول هيك، بدك تحول نفس هذا الرقم، تنسخ هذا الرقم تروح تحول عليه إذا بدك بس تودع بهيك، أو فيك تودع أكتر، يعني رصيدك يضل محفوظ في ال bot. تمام، نشوف سعر التذكرة الذهبية. سعر التذكرة الذهبية حط 5، حط 5، تمام، فاصلة 20، 25 سنت، حقها 80000 يا شباب. عرفت علي شلون؟ حط 80000 يضل لك 200 ليرة في ال bot، رصيدك محفوظ، ليرة ما بتروح لك. تمام يا شباب، ولهيك انتهى رابط الفيديو تبعنا. انتهى الفيديو. هذا ال bot ما فيك بس تشحن منه ألعاب، فيك تشحن منه تطبيقات. تمام، إذا التطبيق ما لقيته موجود حط على شحن تطبيق آخر أو على شحن لعبة أخرى. تمام، أو فيك تشتري منه أي شي، فيك تسد فاتورة، فيك تشحن رصيد MTN Cash، MTN، Syriatel Cash، فيك تسوي عليه كل شي. تمام يا شباب، فيك تشتري VPN، فيك تشتري ماستر كارد، فيك تشتري أي شي بدك إياه. لهون وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. كان معكم متجر النخبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.